الحمد لله رجعت شفتك يا امي، الحمد لله تقبر عيوني. سامحني سامحني يا امي سامحني. حاجتك حاجتك لوفكي حاجة. اصلا لولا قلة تدبيرك وتربايتك العاطلة ما وصلنا لهون. بس شو بده يحكي الواحد؟ الحق مو عليكي، الحق على الشنتير جوزك اللي شغلته يسند خاصرتك بدال ما يربي اولاده. لك شو ربيت انت ولا؟ طلعت واحد شخاخ والتاني سكرجي، وختمت بهذا الحرامي اللي سرق الطبعات. اسمعوا لا نزير، إذا ما بتجيب لي مروان زحف لعند إجري بهالبيت ما إلك قعدة، لا أنت ولا عيلتك. سمعتي خولة خانم؟ هذا البيت إلك وهبيني إياه. يلا ورجوني عرض كتافكم. امشي يا امشي. بري عليك يا تيسير، والله من الأول كان قلبي حاسسني إنه أنت الوحيد الأصلي. هلا بيحرقوك عيونك يا ذي، بعد عنا. يسلموا هالايدين. الله يسلم ايديك يا عمي. ايديك عمي. وهي احلى كاسة شاي لاحلى عمي ومرت عمي. هاتي خلي مرت عمك تصور. عن اذنك. خولة، شو في؟ ملاك يابو يابو توبيني يابو يابو، الله يرضى عليكي الله يرضى عليكي. شو أبو نزير؟ متذكروا لهالخنجر؟